الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمنت بالله عالم الغيب البصير آمنت بالله عالم الغيب الظاهر والباطن آمنت بالله عالم الغيب عليم بذات الصدور آمنت بالله عالم الغيب يا سميع الدعاء آمنت بالله عالم الغيب يا مجيب الدعاء آمنت بالله يا عليم بذات الصدور آمنت بالله عالم الغيب يا شافي لا إله إلا الله يا عالم الغيب يا شافي اللهم يا عالم الغيب يا شافي بسم الله يقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله يقيك
بسم الله رقيك والله يشفيك من كل داء فيك ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. لا إله إلا الله يا عالم الغيب يا حفيظ. أعيذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعيذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعيذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعيذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعيذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعيذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعيذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وذرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. آمنت بالله عالم الغيب الحفيظ. لا إله إلا الله يا عالم الغيب الحفيظ. اللهم يا عالم الغيب الحفيظ. اللهم أعيذ بك من الجن والإنس. اللهم أعيذ بك من الجن والإنس. اللهم أعيذ بك من الجن والإنس. آمنت بالله عالم الغيب القوي. أعيذ بالله القوي من الشيطان الغوي. أعيذ بالله القوي من الشيطان الغوي. أعيذ بالله القوي من الشيطان الغوي. آمنت بالله عالم الغيب الحفيظ. أعيذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمنت بالله عالم الغيب يا شافي. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. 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 أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن
يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. لا إله إلا الله يا عالم الغيب يا شافي. اللهم يا عالم الغيب يا شافي. اللهم يا عالم الغيب يا شافي. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. لا إله إلا الله يا عالم الغيب يا شافي. بسم الله بسم الله بسم الله. أعيذ بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعيذ بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعيذ بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعيذ بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعيذ بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعيذ بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعيذ بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام إن الدين عند الله الإسلام إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ويوم يحشرهم جميعا
يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا فغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين إن رحمة الله قريب من المحسنين إن رحمة الله قريب من المحسنين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم لا إله إلا هو رب العرش الكريم لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويغذفون من كل جانب لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويغذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فاتبعه شهاب ثاقب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حذروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان
فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواذ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواذ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواذ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم مهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها مليت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها مليت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها مليت حرسا شديدا وشوبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم يا عالم الغيب البصير اللهم يا عالم الغيب البصير اللهم يا عالم الغيب البصير اللهم يا عالم الغيب الظاهر والباطن آمنت بالله يا عالم الغيب الظاهر والباطن آمنت بالله يا عالم الغيب الظاهر والباطن
لا إله إلا الله يا عالم الغيب يا عليم بذات الصدور. اللهم يا عالم الغيب يا شافي، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. اللهم اذهب حرها وبردها ومرضها. اللهم اذهب حرها وبردها ومرضها. اللهم اذهب حرها وبردها ومرضها. لا إله إلا الله يا عالم الغيب يا شافي. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك، ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله يرقيك. بسم الله يرقيك والله يشفيك من كل داء فيك، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر كل ذي عين. اللهم يا عالم الغيب يا القدير. آمنت بالله يا عالم الغيب يا القدير. لا إله إلا الله يا عالم الغيب يا القدير. اللهم أخرج عنه الشيطان. اللهم أخرج عنه الشيطان. اللهم أخرج عنه الشيطان. لا إله إلا الله يا عالم الغيب يا القدير. اللهم أخرج عنه الشيطان، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. آمنت بالله يا عالم الغيب القدير. لا إله إلا الله يا عالم الغيب القدير. اللهم يا عالم الغيب القدير. اللهم أخرج عنه الشيطان، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم أخرج عنه الشيطان، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. لا إله إلا الله يا عالم الغيب القدير. اللهم أخرج عنه الشيطان، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. لا إله إلا الله يا عالم الغيب يا شافي. اللهم يا عالم الغيب يا شافي. آمنت بالله يا عالم الغيب يا شافي. اللهم أخرج عنه الشيطان، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. يا ربنا آمنت بالله. إلهنا آمنت بالله. يا الله آمنت بالله. لا إله إلا الله يا خالق العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمنت بالله يا خالق العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم يا خالق العالمين، إياك نعبد وإياك نستعين.
لا إله إلا الله يا إله العالمين إياك نعبد وإياك نستعين آمنت بالله يا إله العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم يا إله العالمين إياك نعبد وإياك نستعين لا إله إلا الله يا رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين آمنت بالله يا رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم يا رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين آمنت بالله يا عالم الغيب الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير لا إله إلا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير اللهم يا وكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير ربنا يا عالم الغيب يا عليم بذات الصدور ربنا يا عالم الغيب يا مجيب الدعاء رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا معشر الجن والإنس يا معشر الجن والإنس يا معشر الجن والإنس قال ربكم إن الدين عند الله الإسلام يا معشر الجن والإنس قال ربكم إن الدين عند الله الإسلام يا معشر الجن والإنس إن الدين عند الله الإسلام يا معشر الجن والإنس إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم يا معشر الجن والإنس إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم يا معشر الجن والإنس إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم يا معشر الجن والإنس قال ربكم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون يا معشر الجن والإنس قال ربكم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون يا معشر الجن والإنس قال ربكم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون يا معشر الجن يا معشر الجن يا معشر الجن قال ربكم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون يا معشر الجن والإنس قال الله عز وجل إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا يا معشر الجن والإنس قال الله عز وجل إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا يا معشر الجن والإنس قال الله عز وجل إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا
يا معشر الجن والإنس قال ربكم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. يا معشر الجن والإنس قال ربكم إن الدين عند الله الإسلام. يا معشر الجن قال ربكم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا معشر الجن والإنس قال ربكم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا معشر الجن والإنس قال ربكم وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. يا معشر الجن والإنس قال الله عز وجل يا معشر الجن والإنس قال الله عز وجل قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. يا معشر الجن والإنس قال ربكم قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. يا معشر الجن والإنس قال ربكم قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. يا معشر الجن والإنس قال الله عز وجل كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا معشر الجن قال ربكم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. يا معشر الجن قال ربكم
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. يا معشر الجن قال الله عز وجل فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. يا معشر الجن والإنس قال الله عز وجل يا معشر الجن والإنس قال ربكم وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. يا معشر الجن قال ربكم وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. يا معشر الجن قال ربكم إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. يا معشر الجن قال الله عز وجل إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. يا معشر الجن قال الله عز وجل إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. يا معشر الجن قال ربكم يا معشر الجن قال الله عز وجل يا معشر الجن قال الله عز وجل إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. يا معشر الجن قال ربكم أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. يا معشر الجن اخرجوا قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله تفلحون. يا معشر الجن اخرجوا قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله تفلحون. يا معشر الجن قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله تفلحون. يا معشر الجن قال ربكم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. اخرجوا يا معشر الجن الله عالم الغيب. اخرجوا يا معشر الجن الله عالم الغيب البصير. اخرجوا يا معشر الجن الله عالم الغيب الظاهر والباطن. اخرجوا يا معشر الجن قال ربكم وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. يا معشر الجن اخرجوا يا معشر الجن اخرجوا الله مالك يوم القيامة الجلال. يا معشر الجن اخرجوا يا معشر الجن الله مالك يوم القيامة القهار. اخرجوا يا معشر الجن قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله.
اخرجوا يا معشر الجن قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله تفلحون. يا معشر الجن الله مالك يوم القيامة الغفار. يا معشر الجن قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله تفلحون. اخرجوا يا معشر الجن، يا معشر الجن اخرجوا أناشدكم بعهد الذي أخذه عليكم سليمان ابن داود، ألا تؤذوا لنا في بيوتنا وجسدنا وتخرجوا وترحلوا ولا تظهروا لنا. يا معشر الجن، يا معشر الجن، يا معشر الجن أناشدكم بعهد الذي أخذه عليكم سليمان ابن داود، ألا تؤذوا لنا في بيوتنا وجسدنا وتخرجوا وترحلوا ولا تظهروا لنا. يا معشر الجن أناشدكم بعهد الذي أخذه عليكم سليمان ابن داود، ألا تؤذوا لنا في بيوتنا وجسدنا وتخرجوا وترحلوا ولا تظهروا لنا. يا معشر الجن اخرجوا الله خالق العالمين. يا معشر الجن اخرجوا الله إله العالمين. يا معشر الجن اخرجوا الله رب العالمين. يا معشر الجن قال ربكم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. يا معشر الجن اخرجوا قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله تفلحون. يا معشر الجن قال الله عز وجل كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا معشر الجن اخرجوا قال ربكم وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. يا معشر الجن اخرجوا الله مالك يوم القيامة. يا معشر الجن، يا معشر الجن، يا معشر الجن الله مالك يوم القيامة القهار. يا معشر الجن قال ربكم لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. يا معشر الجن قال الله عز وجل لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. يا معشر الجن قال الله عز وجل لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. يا معشر الجن قال الله عز وجل كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. يا معشر الجن قال ربكم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. يا معشر الجن قال الله عز وجل كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. اخرجوا يا معشر الجن، اخرجوا يا معشر الجن، اخرجوا يا معشر الجن الله عالم الغيب أنا عبد الله. يا معشر الجن قال الله عز وجل إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. يا معشر الجن قال الله عز وجل وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. يا معشر الجن أنا عبد الله الله الخالق. يا معشر الجن أنا عبد الله الله رزاق. يا معشر الجن أنا عبد الله الله الشافي. يا معشر الجن اخرجوا، يا معشر الجن اخرجوا، يا معشر الجن اخرجوا
الله عالم الغيب البصير يا معشر الجن اخرجوا الله عالم الغيب الظاهر والباطن يا معشر الجن الله إله العالمين يا معشر الجن قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله تفلحون اخرجوا يا معشر الجن يا معشر الجن قال الله عز وجل يا معشر الجن قال الله عز وجل ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها قال النار مثواكم خالدين فيها قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم يا معشر الجن قال الله عز وجل ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين يا معشر الجن قال الله عز وجل واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ما يضرهم ولا ينفعهم ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون يا معشر الجن والإنس قال الله عز وجل يا معشر الجن والإنس
قال الله عز وجل: وألقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. يا معشر الجن قال الله عز وجل: إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. يا معشر الجن اخرجوا قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله تفلحون. يا معشر الجن قال الله عز وجل: إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. يا معشر الجن قال الله عز وجل: يا معشر الجن قال ربكم: فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. يا معشر الجن قال الله عز وجل: فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. يا معشر الجن قال الله عز وجل: فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. يا معشر الجن قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله تفلحون. اخرجوا يا معشر الجن اخرجوا يا معشر الجن. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ناركم هذه جزء من 70 جزءا من نار جهنم. يا معشر الجن والإنس قال النبي صلى الله عليه وسلم: ناركم هذه جزء من 70 جزءا من نار جهنم. ناركم هذه جزء من 70 جزءا من نار جهنم. يا معشر الجن قال الله عز وجل: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. يا معشر الجن والإنس قال الله عز وجل: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. يا معشر الجن والإنس قال الله عز وجل: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. يا معشر الجن اخرجوا يا معشر الجن اخرجوا يا معشر الجن اخرجوا يا معشر الجن. قال الله عز وجل: يا معشر الجن قال ربكم: يا معشر الجن قال ربكم: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. يا معشر الجن قال الله عز وجل: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. يا معشر الجن قال الله عز وجل: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. يا معشر الجن والإنس قال الله عز وجل: يا معشر الجن والإنس قال الله عز وجل: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. يا معشر الجن
قال الله عز وجل إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء يا معشر الجن والإنس قال ربكم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء يا معشر الجن قال الله عز وجل إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار يا معشر الجن اخرجوا قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله تفلحون يا معشر الجن أناشدكم بأحد الذي أخذه عليكم سليمان بن داود ألا تؤذوا لنا في بيوتنا وجسدنا وتخرجوا وترحلوا ولا تظهروا لنا يا معشر الجن أنا عبد الله الله عالم الغيب الله البصير الله الظاهر والباطن صدق الله مولانا العظيم